مساء الخير عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جيتكم في هذا الفيديو تاع نهار اليوم partager فيها معكم recette تاع حريره. هاد الحريره تجيكم بزاف بنينه وحتحقوها هاد la recette في شهر رمضان. انا قلت ن partager ها معكم دوكا باش تحتفظوا بها من شهر رمضان ان شاء الله تجربوها. هاد الحريره تجي حلوة كي العسل، بزاف بنينه وبزاف سهلة في التحضير تاعها. دوكا بلا ما نطول عليكم نجوزو directement طريقه التحضير. نبداو بسم الله نحضروا في الحريره تاعنا. حنا كنا جبنا la cocotte تاعنا، حطينا فيها طرف تاع الدجاج. بالنسبة للكميه تاع الدجاج كل وحده دير على حساب مقدورها، واذا كان متوفر عندكم اللحم تقدروا ديروا اللحم يزيد في البنه تانيتك. هنا عندنا زوج حبات تاع طوماطيش، عندنا زوج حبات كبار تاع الزروديه ولا كانوا صغار ديروا ثلاث حبات، عندنا حبه متوسطه تاع بطاطا، حبه قرعه تكون كبيرة شوية، وحبه بصل تكون كبيرة تانيتك. عندنا هنايا النعناع وحشيش الشوربة. هنا عندنا نص ربطه تاع نعناع مع حشيش الشوربة. دوكا نجو نبداو نقطعو في هاد البصل. هنا بالنسبة للخضره قطعوها بشكل عشوائي، ماشي لازم ترحوا الخضرة تاعكم بال hachoir parce que مع الاخر حنرحيوهم كامل بال bras mixeur هاد الخضروات تاعنا، alors نقطعوهم بشكل عشوائي. انا نعاود لكم المقادير. هنا كنا درنا حبه بصل تكون كبيرة كيما راكم تشوفوا فيها قدامكم في la vidéo هكذا، قطعوها بشكل عشوائي. كان عندنا حبه بطاطا متوسطه، زوج حبات تاع زروديه يكونوا كبار، زوج حبات تاع طوماطيش، سنينه تاع توم ديروا زوج سنينات اذا كانوا كبار وثلاثة سنينات اذا كانوا صغار، وحبه قرعه تكون كبيرة اذا كانت صغيرة تقدروا ديروا زوج حبات. نجو نقطعوا البطاطا، نقطعوا كامل الخضرة تاعنا هكذا بشكل عشوائي. كنا قطعنا حبه تاع البصل، نزيدو نقطعوا الحبة تاع البطاطا ونكملوا نقطعوا كامل الخضرة تاعنا بنفس الشكل. alors حبيت نقول لجميع وحده تشوف فينا وتحب les vidéos تاعنا ويعجبوها les recettes تاعنا، اذا كي حابة كاش recette وما صتيهاش في القناة تاعنا ما عليك غير تخليها لنا في les commentaires، وان شاء الله حنديروا لكم كامل واش راكم حابين. بالنسبة لشهر رمضان جميع وحده عندها recette حابة تجربها وجو ما صابتش وصفه مضمونه تقول لنا عليها، حنحضروها معاها وتنجح معاها كيما عودناكم كل مرة. الوصفات تاعنا جميع واحد يسيهم يجوه ناجحين 100% parce que نعطوهم لكم بكل صدق ومصداقيه. ماذا بينا جميع واحد يسيي recette تاعنا ينجح فيها من اول مرة وتعجبو ويفرح بها. ونشكر كامل المتتبعين الاوفياء تاعنا ونقول لهم يعطيكم الصحة على التعليقات تاعكم. راني نقرا كامل التعليقات تاعكم وجميع وحده ويسقسيني كش حاجة راني ن répondi عليه، ودمتم اوفياء لقناتنا ان شاء الله. حبيت نقول لكم كم رانا في ايامات مباركة، ما تنساوش تكثروا من الدعاء، وان شاء الله ربي يحقق لكم كامل امانيكم وتلحقوا الكامل وين راكم حابين. وليك الناس اللي كانوا يصوموا نقول لهم صيامكم في الجنة، وان شاء الله ربي يتقبل منكم، وان شاء الله يدخل علينا شهر رمضان بالصحة والعافية ويقدرنا ربي على صيامه وقيامه علينا وعلى جميع المسلمين ان شاء الله. هكذا كنا كملنا قطعنا كامل الخضرة تاعنا، même هذيك حشيش الشوربة ونعناع كنا قطعناهم معاهم في الوسط، وزدنا ضفنا عليهم مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره هكذا باش نقلو كل حاجة كيف مع بعضها. طوماطيش نقلوها معاهم باش تروح لها هذيك l'acidité وما تجيناش هذيك التحريره تاعنا قارصه. وهنايا نزيدو نجو نضيفو عليهم مغرفه كبيرة تاع السمن. هنا بالنسبة للسمن كنتو قادرين ديروه في الاول تقلو فيه شوية هذاك الدجاج، après زيدو ضيفوا عليه الخضروات، ولا تقدروا ديروا كل حاجة هكذا من الاول وتقلوا كل حاجة مليح مع بعضها، حتجيكم حتى الماكلة تاعكم بنينه وتجي كيما يحب الخاطر. زدنا ضفنا عليه كمية تاع الملح، وزيدو نجو نضيفو عليه كمية تاع الزيت، après نزيدو نجو نديرو له les épices. وهنايا بالنسبة les épices كنا درنا لها كمية تاع فلفل اسود، نزيدو نضيفو ليها كمية تاع فلفل عكري حلو، وزدنا ضفنا ليها كمية تاع راس الحانوت، ونزيدو نضيفو كمية تاع كروية. وهنا بالنسبة للناس اللي كان متوفر عندهم تابل تاع الحريره يقدروا يكتفوا غير بتابل تاع الحريره. حنا كون ما كانش عندنا كنا درنا فلفل اسود، فلفل عكري، راس الحانوت والكرويه، هادو هما les épices اللي نديروهم في الحريره تاعنا. وزدنا ضفنا عليهم تاني تك رشه صغيرة تاع قرفه، ما تكتروش بزاف القرفه هكذا. ودوكا نبقى لي غير ندو la cocotte تاعنا تتقلى لنا على نار هادئة. دوكا نقلو مليح هاد الخضرة تاعنا مع هذاك الدجاج، الطوماطيش، كنا درنا كل حاجة كيف كيف مع بعضها، ودينا هذيك la cocotte تاعنا طيب. هاد الحريره تاعنا بزاف سهلة في التحضير تاعها، راكو شفتوا كل حاجة قدام عينيكم. تقطعوا كل حاجة بشكل عشوائي، ديروا لها les épices، ديروا لها كمية تاع الزيت والسمن كيما كنتو شفتوا قدامكم، تخلوها تقلى لكم مليح حتى تذوب لكم هذيك الخضرة وتلقى لكم كامل الماء تاعها. هنا شوفوا كنا مزدنا ما مرقنا عليها، مزدنا لها حتى قطرة ما، هذوك الخضرة برك كي تلقات الماء تاعها شوفوا كيفاش ولات لنا، دبلت لنا كامل ديك الخضرة وهبطت كامل لتحتها. دوكا كي نشوفوها ولات لنا هكذا. ما قعدنا غير نمرقوا عليها بالماء السخون قسمه طيبنا هذاك الدجاج وهذاك الخضرة. دوكا نغلقوا عليها la cocotte ونخلو هذا الدجاج تاعنا يطيب مع هذيك الخضرة. كي نشوفوا بلي الدجاج تاعنا طاب نجو نحيوه ونرحيو كل حاجة كيف كيف. après نحكموا هذاك الدجاج تاعنا نفتوه ونعاودو نضيفوه على هذيك الحريره. après ما غلقنا على هذيك la cocotte تاعنا خليناها طيب. في هذاك الوقت جينا نحضروا العقدة تاعنا. هنا كان عندنا مغرفه تاع فرينه تكون معمره مليح، نجو نحلوها في الماء بارد، ديروا لها الماء بارد باش ما تخلي لكمش هذاك ال grumeaux وتحل لكم مليح فيه. هكذا قعدوا تحركوا فيها مليح بالمغرفه، لازم تحلوها très bien هذيك الفرينة، قلت لكمش ما تقعد لكمش محبة، وكي ديروها في هذيك الحريره تقعد تبان لكم هكذاك محبة، لازم تفتحوها très bien باش تضيفوها على الحريره. دوكا نوجدوها le temps طيبنا هذيك الحريره باش نجو نديروها معاها، نخلطوها هكذا مليح ديك الفرينة تاعنا في الماء، كي تتحل لنا bien تماك c'est bon. هايديك après ما نحينا هذاك الدجاج تاعنا كان c'est bon طابلنا، نجو نضيفو هذيك العقدة. هنا كنا مازال كاع ما رحيناش الحريره تاعنا، ونرحو كل حاجة كيف كيف بهذيك العقدة بالخضره. mais الدجاج كنا نحيناه، قلت لكم الدجاج نفتوه بيدينا وباش نجو نضيفوه. دوكا لازم نرحو très bien هذيك الحريره تاعنا، لازم تاسيريو بلي رحيتو كامل هذيك الخضرة تاعكم باش تولي لكم lisse هذيك الحريره. وهذيك العقدة نديروها معاهم ونرحو كل حاجة كيف كيف، ولا تقدروا ترحو الخضرة باش ديروا العقدة كيما تحبيتو. دوكا نرحو très bien هاد الحريره تاعنا، قلت لكم حتى تولي لكم كامل lisse، تاسيريو بلي كامل الخضرة تاعكم رحيتوها. وهنايا بعد ما رحينا très bien هذيك الحريره تاعنا، حكمنا هذاك الدجاج قطعناه هكذا رقيق رقيق ونجو نضيفوه على هذيك الحريره تاعنا. شوفوا كيفاش جا القوام تاعها، ما تجي ثقيلة بزاف، ما تجي خفيفة بزاف، ما تجيكمش قارصه، تجيكم بزاف بنينه، تجي حلوة كي العسل هاد الحريره. والناس اللي تحب تزيد تضيف لها مع الاخر شوية تاع كروية، تقدروا تزيدوا تضيفوا لها الكروية مع الاخر. هنايا après ما كنا كملنا طيبنا الحريره تاعنا ووجدنا كلش، جيت نحط طابله. وهاي الطابله تاعنا بعد ما كملت حطيتها، كنت حطيت هذيك الحريره اللي وجدناها معاكم البوراك، وكنا درنا ال rôti تانيتك. وهذه هي وصفتنا تاع نهار اليوم، وصفه بزاف سهلة وخفيفة وتسحقوها بزاف في شهر رمضان وسهلة في التحضير تاعها. كنا حضرناها وقلت نصورها ونبارطاجيها معاكم باش تكارديو la recette لشهر رمضان ان شاء الله. كي تكرهوا الشربه وهذيك la routine تاع دائما شربه فريك دائما شربه فريك، راني درت لكم déjà شربه vermicelle في la vidéo اللي فاتت، اللي ما شافهاش نخلي له le lien تاعها في la boîte description. واليوم راني بارطاجيت معكم وصفه تاع حريره، قلت لكم سهلة مهله بزاف بنينه. prochainement ان شاء الله نزيدو بارطاجيو معكم وصفه تاع شوربة بيضاء ماما ديرها بزاف بنينه، ان شاء الله حنبارطاجيوها معكم اذا ماشي قبل رمضان في شهر رمضان ان شاء الله، parce que même في شهر رمضان ان شاء الله ربي يقدرنا ونبارطاجيو معكم des recettes اللي يكونوا بزاف هايلين وسهلين وناجحين bien sûr. وهكذا نكونوا حقنا نفس على فيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله كنت خفيفة عليكم وتجربوا هاد الوصفة وتنجحوا فيها. ودوكا نبقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحتكم ونتلاقاو في فيديو اخر. سلام.